الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الكرام، هذا هو الدرس الثاني في كتاب الاعتصام، وهو يعتبر الدرس الخامس من سلسلة الدروس على البث المباشر. نعم، وهو في الباب الثاني من كتاب الاعتصام. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الله في كتابه الجامع الصحيح من كتاب الاعتصام والسنة، باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت بجوامع الكلم. حطي من هنا وشفت. هذا التبويب من الإمام البخاري عليه رحمة الله، كما أسلفنا مرارا أنه يسمى ترجمة، وهو جزء الموصول في الباب هذا الذي سنقرأه. وسنقرأ الحديث ويأتي شرح هذا الكلام الذي بوب به الإمام البخاري عليه رحمة الله، ما معناه. فيقول البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله، وهو الأويسي، أبو القاسم المدني، ثقة عشرة، وهو كما ترون من شيوخ الإمام البخاري عليه رحمة الله. وهنالك عبد العزيز بن عبد الله أرفع من هذا طبقة ورتبة، وهو الماجشون. عبد العزيز بن عبد الله بن أبي سلمة الماجشون، وهو مدني، كما أن هذا مدني، هذا ثقة وذاك ثقة فقيه. نعم، وهو أرفع من هذا طبقة، الماجشون
الإمام البخاري عليه رحمة الله من طبقة مشايخ الأمهات، وهو شيخ من مشايخ الإمام البخاري عليه رحمة الله. له ولد اسمه يعقوب بن إبراهيم ابن سعد الزهري من مشايخ الإمام أحمد رحمة الله. وهنالك يعقوب إبراهيم هو الدورقي من مشايخ الإمام البخاري عليه رحمة الله، فكل منهما كما سمعت والد وهذا زهري من مشايخ الإمام أحمد. عن ابن شهاب وهو محمد بن الزهري يرحمه الله، هو القائل إذا على المجلس كان زهري أيضا رحمه الله تعالى من أولاد الصحابة. أبوها المسيب بن حازم صحابي، تزوج بابنته السبعة، ليست عن العلم خارجة، فقل هم عبيد الله عروة قاسم سعيد أبو بكر إيمان خارجة. سعيد هذا هو سعيد بن رحمه الله، أدرك العشر بالجنة إلا. عن أبي هريرة رضي الله أن رسولت بجوامع الكلم وبين أنا نائم رأيتني أوتيت بمفاتيح خزائن الأرض فوضع في يدي. قال أبو هريرة فقد ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنتم تلغثونها أو ترغثونها أو كلمة تشبهها. فهذا الحديث يقول فيه المصطفى صلى الله عليه وسلم بعثت بجوامع الكلم. معنى جوامع الكلم كما يقول الحافظ ابن حجر عليه رحمة الله أنه كان يتكلم بالقول موجز القليل اللفظ الكثير المعاني. وكما يقول الإمام الثاني عليه رحمة الله الجامعة للمعاني الكثيرة. هذا يدل عليه أو على مصداق هذا القول قول النبي عليه الصلاة والسلام أوتيت بجوامع الكلم من كلام أهل العلم حينما يشرح كلام النبي عليه الصلاة والسلام في الدروس وفي المحاضرات وفي الخطب وفي الكتب أيضا كذلك. فربما ألف أهل العلم كتابا في معنى حديث شرح حديث لما فيه من المعاني الكثيرة، إذا يدخل تحتها كذا كذا من الفوائد كذا كذا من المعاني. هذا إن دل على شيء فإنما يدل على صدق قول النبي عليه الصلاة والسلام بعثت بجوامع الكلم. وأما قوله عليه الصلاة والسلام ونصرت بالرعب، المعنى أي بمجرد
الخبر الواصل إلى العدو يفزعون مني ويؤمنون. ما يفزع وهو قادم إليهم يأتيهم الرعب، وإما لإسلام وإيمان وما أشبه ذلك. نعم، وهكذا تعاد بالدبور. نعم، هذا حديث آخر من علامات النصر للنبي عليه الصلاة والسلام، فتارة ينصر برعب الأعداء، وتارة ينصر بجند من عند الله، وتارة ينصر بالريح، وتارة وهكذا. هذا الحديث معناه نصرت بالصبا وأهلكت عاد بالدبور. صبا ريح شرقية، والدبور ريح غربية، ريح غربية. وقد ذكر الحافظ ابن حجر الله تعالى في شرح هذا الحديث في صحيح الإمام البخاري أن جهات الريح 4 أو 5: ريح شرقية تسمى الصبا، وريح غربية تسمى الدبور التي تأتي من دبر الكعبة من جهة المغرب، وريح جنوبية وهي التي تأتي من جهة اليمن، وريح شمال وهي التي تأتي من جهة الشام. وما بين كل جهتين من هذه الجهات ال4 تسمى النكباء كونية، ما بين الجنوب والشرق أو الجنوب والشمال أو الشرق. نعم، وماذا وهكذا ما بين كل جهتين من هذه الجهات ال4 تسمى النكباء. ذكر هذا الحافظ حجر رحمه الله عند شرح هذا الحديث من فتح الباري عليه رحمة الله. ثم قال أبو هريرة ختام هذا الحديث وهو راوي الحديث: فقد ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي وانتقل إلى ربه سبحانه وتعالى. قال: وأنتم تلغثونها، أي تجمعون ما يحصل في هذه الدنيا من مغانم وغير ذلك، وأن تجمعونها أي تجمعون ما يحصل في هذه الدنيا. أو قال ترغثونها، الأولى باللام تلغثونها، والثانية بالراء ترغثونها. قال: أو كلمة تشبهها، ومعنى ذلك تستخرجون منها وترضعونها كما يرتضع الجدي نعم من أمه. نعم، هذا المعنى هذا الكلام الذي ذكره أبو هريرة رضي الله تعالى عنه. ثم قال الإمام: حدثنا عبد العزيز بن عبد الله وهو الأويسي كما سبق. قال: حدثنا الليث وهو أبو الحارث الفهمي، له ولد اسمه شعيب، ولشعيب ولد اسمه عبد الملك، يروي عنهم بهذه السلسلة الإمام مسلم في صحيحه فيقول: حدثني عبد الملك بن شعيب بن الليث عن أبيه عن جده. مستقل
سماه الرحمة الغيثية في عن سعيد عن أبيه، وسعيد هو ابن أبي سعيد المقبري، وقيل له ذلك لأنه كان يسكن في جوار المقبرة، والمقبرة يقال لها بالتثليث مقبرة ومقبرة ومقبرة. فسعيد بن أبي سعيد واسم أبي سعيد كيسان يروي عن أبي هريرة مباشرة ويروي بواسطة واسطيه عن أبيه، فهنا روى بواسطة أبيه عن سعيد عن أبيه أبو كيسان عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من الأنبياء نبي إلا أعطي من الآيات ما مثله أو أؤمن من الأمن. آمن من الإيمان عليه البشر، وإنما كان الذي أوتيته وحيا أوحاه الله إلي، فأرجو أكثرهم تابعا يوم. بقي معنا في آخر الحديث الذي قبله شرح له وإيضاح، ثم ننتقل إلى الحديث الثالث وهو ما يتعلق بين أنا نائم رأيتني أوتيت بمفاتيح خزائن الأرض فوضعت في يدي. يقول المعبرون معناه المال والعز والسلطان، أن الإنسان إذا رأى في منامه مفتاح فإنه يرى المال والعز والسلطان، يؤتى مال وعز وسلطان. فمن رأى أنه فتح بابا بمفتاح فإنه يظفر بحاجته بما كالملوك سلاطين وما شابه ذلك. ومن رأى أن بيده مفاتيح، الرؤيا الأولى مفتاح وهذه مفاتيح، كما في هذا الحديث إلى الأرض. قال: ومن رأى أن بيده مفاتيح فإن يصيب سلطانا عظيما. وأي سلطان أعظم من ماذا؟ ومن الرسالة. ومعنى الأرض ما يفتح على الأمة من الغنائم من دائر كسرى وقيصر وغير ذلك. ويقال معادن الأرض من الذهب والفضة. والحافظ ابن حجر بعد أن ذكر أقوال أهل العلم في ذلك قال: ويحتمل أن يكون أعم من ذلك، أي أنه أوتي مفاتيح خزائن الأرض، أي المغانم ما يتعلق بالمعادن ذهب وفضة وغير ذلك، هو أعم من هذه الأمور. أما بالنسبة للحديث الآخر ففي قوله: ما من الأنبياء نبي إلا أعطي من الآيات ما مثله آمن عليه البشر،
معنى أن كل نبي أعطي من المعجزات ما كان مثله لمن كان قبله، أي كل نبي يعطى معجزة لم يعطها من هو قبله بسبب تلك الآية. هذا المعنى. إلا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام فقد أعطي معجزة لا من الأنبياء قبله قط، لا أول نبي ولا آخر نبي، لا وهي القرآن. معجزة القرآن وأدومها لاشتماله على الدعوة، أي القرآن على الدعوة، دعوة وعلى الحجة ودوام الانتفاع به إلى آخر الدهر، بمعنى أن معجزتي العظمى هي القرآن الذي لم يعطى أحد. الإمام ابن بطال أحد شراح هذا الكتاب، أي الإمام البخاري، ما يتعلق بهذه المسألة فائدة جليلة مما يتعلق بمعجزاتها قبل نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وما يتعلق بمعجزة نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. فيقول رحمه الله: قال: صدق بتلك الآيات لإعجازها لمن شهدها. سلام. أعطي ماذا؟ آيات. من ذلك أن الله أمره أن يلقي بعصاه، وأن الله عز وجل قلبها حية أكلت جميع ما تصوره السحرة وما فعله السحرة. كيد ساحر ولا يفرح الساحر حيث أتى. وفرق البحر لموسى حين أمره أن يضرب بعصاه البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم، أي كالجبل. نعم. وصار وسطه يابسا من مر من قوم موسى ولحقه فرعون فأغرقه الله عز وجل. وكإبراء الأكمه والأبرص لمن؟ لعيسى عليه السلام. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى، هذه من المعجزات والآيات. وإحياء الموتى لعيسى. قال: وكان الذي أعطيت، أي أنا محمد عليه الصلاة والسلام، أنا وحيا أوحاه الله إلي، فكان آية باقية دعي إلى الإتيان بمثله أهل التعاطي له، ومن نزل بلسانهم فعجزوا عنه. تحداهم الله، طلب الله عز وجل منهم في القرآن بسورة، أن يأتوا بجزء من سورة، أن يأتوا بآية، أن بكلمة وبقرآن، فعجزوا عنه. ثم بقي آية ماثلة تقول إلى من يأتي إلى يوم القيامة يرون إعجاز الناس عنه رأي العين. والآية أوتيتها أو أوتيها غيره من الأنبياء قبله رأي إعجازها في زمانهم. يعني ينظرون من عظم معجزة القرآن أن الإعجاز الموجود فيه لا يزال